فبراير من العام 2022 شركة الروسا العملاقة كشفت عن إعلان وصف بالمبهر، فقد قالت إنها ستعرض ماسة نادرة من عيار 242 قيراطاً، وذلك للبيع في مزاد علني في مدينة دبي الإماراتية. حينها صنفت تلك الماسة على أنها أكبر منتج للألماس الخام في العالم، إلا أن الماسة المبهرة وثمنها الباهظ بالتأكيد لن تكون محور حديثنا اليوم، بل الشركة التي أظهرتها للعالم ومن خلفها الدولة الروسية. الألماس الروسي، ثروة موسكو المخبأة. يتحدث العالم اليوم عن ثروة روسيا من النفط والغاز وحتى الحبوب، فمنذ إعلان فلاديمير بوتين اعترافه بالأقاليم الانفصالية في أوكرانيا، انهالت العقوبات الاقتصادية على بلاده والتي بدأت بالقطاع المالي للبلاد، ثم طالت طبقة الأثرياء في روسيا أو ما أسماهم الرئيس الأمريكي بطبقة الأوليغارشية. ومع إطلاقه الغزو البري على أوكرانيا، اتسعت تلك العقوبات سريعا لتطال قطاعات عدة منها السياسية والرياضية. مع ذلك بقي قطاع الطاقة الروسي بمأمن عن تلك العقوبات، على الرغم من إعلان ألمانيا تعليق مشروع نورد ستريم 2 لنقل الغاز الروسي، والذي في الواقع لم يعمل حتى الآن، ما يعني أن واردات الغاز والنفط الروسية استمرت بالتدفق نحو أوروبا. ومع هذا يوجد قطاع بالكامل لم تتحدث عنه أي دولة، أو بشكل أدق لم يتجرأ أحد على الاقتراب منه، ألا وهو الألماس الروسي. ففي الوقت الذي تستمر فيه الحرب الروسية الأوكرانية، تتخوف محال المجوهرات الكبيرة وشركات الألماس من انقطاع المادة الخام عنها، فروسيا تعتبر من أكبر منتجي الماس في العالم، إذ تمثل حوالي 30% من السوق العالمية، وذلك عن طريق شركة الروسا، والتي على الرغم من اعتبارها شركة خاصة لكنها في الواقع مدعومة من الدولة وتحتكر تعدين الألماس وإرساله إلى الغرب. وفي عملية معقدة قد يكون من المستحيل إيقاف تدفق الألماس الروسي للعالم، فالشركة الروسية في الواقع لا تصدر الألماس باسمها، بل تصدره كقطعة خام إلى الهند، حيث يقطع ويصقل هناك، ليتحول بعد ذلك إلى منتج هندي وليس روسي، وذلك بأسباب أحكام الجمارك الأمريكية التي تعتبر القطع والصقل الذي يطرأ على المادة الخام تحولاً كبيراً في المنتج، وبالتالي تحوله لمنتج هندي. فقبل أيام أعلنت واشنطن حظرها استيراد الألماس الروسي، ومع ذلك استمرت العديد من الشركات استيراد ألماسها من الهند، وهو في الواقع مصدره روسي. كما أصدرت الحكومة الهندية بياناً قالت فيه أن شركة الروسا لن توقف تدفق الألماس إليها، وأكدت أنها مستمرة في عملها كالمعتاد. فيما يبقى السؤال: ماذا سيحدث في حال توقف تدفق الألماس الروسي؟ روسيا تتصدر بلدان العالم في إنتاج الألماس، حيث تملك أكثر من 12 منجماً رئيسياً للماس، ما يجعلها المصدر الأكبر في العالم. ففي عام 2018 لوحده استخرجت روسيا نحو 43 مليون قيراط من الماس، أغلبها تم استخراجها من منطقة ياقوتيا السيبيرية. وتشير الأرقام إلى أن موارد روسيا من الألماس تصل إلى 973 مليون قيراط، من بينها احتياطي ضخم يقدر بأكثر من 600 مليون قيراط، وأغلب تلك الكميات تقع في الواقع تحت يد شركة الروسا. وأي قرارات أو عقوبات ستوقف التجارة مع تلك الشركة ستقع بشكل مباشر على الشركات والهيئات الصناعية في مختلف أنحاء العالم، وذلك لكون الشركة مصدراً رئيسياً للماس لعدد ضخم من محلات المجوهرات في العالم، والتي بدورها لم تفصح منذ انطلاق الغزو الروسي حول استكمالها أو إيقافها استيراد الماس من الشركة الروسية. ومن الحديث عن العقوبات نعود للحديث عن ألماس روسيا الهائل. ففي العام 1955 وخلال رحلة استكشافية وصفت بالعظيمة قام بها عدد من العلماء الجيولوجيين السوفيات،
تم اكتشاف منجم مير وذلك في شرقي سيبيريا. المنجم وعبر الصور قد تعتقد أنه عبارة عن حفرة هائلة في الأرض، لكنه حرفياً مدينة من الألماس، ويعتبر من أكبر المناجم في العالم، إذ يصل عمق الحفرة إلى 1722 قدماً، فيما يبلغ قطرها ميلاً واحداً. ووفق تقديرات مالية، فإن تلك الحفرة الهائلة تصل قيمتها إلى 17.6 مليار دولار، ذلك دون حساب الاحتياطات التي لم تكتشف حتى الآن فيها. والمعلومة المثيرة في الحديث عن مدينة الألماس أن المجال الجوي فوقها قد أغلق بالكامل، وذلك بعد تعرض العديد من طائرات الهليكوبتر إلى انجذاب غريب نحوها في أوقات متفرقة. ولكون المنجم يقع في أحد أشد المناطق برودة في العالم، لجأت شركة الروسا في السنوات الأخيرة لاستخدام المتفجرات في استخراج الألماس، وذلك من أجل تدمير طبقة الجليد التي تغطي المنجم والمنطقة بالكامل. كما أن اكتشاف المنجم حمل باب عمل للمنطقة كلها، حتى تحولت إلى مدينة كاملة يعمل كل سكانها مع شركة الروسا للألماس. وكانت شركة بناء روسية قد أعلنت في العام 2010 عن نيتها ببناء مدينة ضخمة قرب المنجم، وقالت حينها أنها ستستخدم الطاقة الشمسية لتوليد الكهرباء في المدينة. وقد جاء الإعلان في ظل الحديث عن التوقف عن استخراج الألماس من المنجم، إلا أن الشركة المستخرجة أعادت العمل فيه بعد سنوات، ما أوقف المشروع جزئياً. وبالعودة لملف العقوبات، فإن واشنطن تراهن على تنفيذ خطة شبيهة بخطة استبدال النفط الروسي، إذ تعول على دول مثل بوتسوانا والكونغو الديمقراطية وأستراليا على تعويض الماس الروسي في حال قررت فرض عقوبات على استيراده، إذ تعتبر تلك الدول من أكبر مصدري الماس الخام في العالم، إلا أنها في ذات الوقت لا تنافس روسيا في الكميات، إذ تنتج بوتسوانا نحو 23 مليون قيراط سنوياً، والذي يمثل 60% من صادراتها. كما تضم منجمي أورابا وجوانينغ التي تعتبر أكثر المناجم إنتاجية في العالم. أما الكونغو الديمقراطية فقد استخرجت في العام 2019 لوحده 19 مليون قيراط، مع ارتفاع مستمر حتى اليوم، فيما تستخرج أستراليا 14 مليون قيراط من الألماس سنوياً. كما أن الألماس الخام لا ينحصر في تلك الدول فقط، إذ توجد مناجم ضخمة في أمريكا وكندا، إلا أنها لا يمكن أن تسد أياً من احتياجات العالم من الألماس في حال توقف تدفقه من روسيا، وذلك لكونها تكفي احتياجات الدول التي تقبع فيها فقط. كما أن الألماس لا يقتصر دوره على المجوهرات بشكل عام، بل له دور رئيسي في العديد من الصناعات الأخرى، على رأسها رؤوس الحفارات النفطية، إذ إن أغلبها يتم استخدام الألماس كرأس لها، وذلك لكونه غير قابل للكسر، وهي احتياجات مستمرة قد تكون أي دولة بحاجتها بأي لحظة. كما أن الحديث عن العقوبات عن قطاع الألماس الروسي يثير الكثير من المخاوف حول العالم، فمنذ أن بدأت العقوبات على روسيا شهد الكوكب الكثير من التقلبات والغلاء في الأسعار، وذلك على مستوى العديد من القطاعات التجارية والاقتصادية. وفرض عقوبات على قطاع جديد حتما ستفرض أزمة جديدة قد لا يتمكن العالم من تخطيها كما حدث سابقا.